جدي جدي. جدي، ما هذا يا جدي؟ ما هذا يا جدي؟ الأضحية يا ولدي. الأضحية يا ولدي. أذكر بالأمس كنت أراك أنت من تضحي. أذكر بالأمس كنت أراك أنت تضحي. وهل لنا أن نضحي اليوم ونحن لا نملك من المال شيء؟ وهل نضحي اليوم ونحن لا نملك من المال شيء؟ وهل يحتاج الله لتضحيتنا؟ وهل يحتاج الله لتضحيتنا؟ ما بك يا بني؟ ما بك يا بني؟ مسكين هو من لا يبحث إلا عن المادة. مسكين هو من لا يبحث إلا عن المادة. ولا يملك شيئا للتضحية. ولا يملك شيئا للتضحية. إذا بماذا لنا أن نضحي يا جدي؟ إذا بماذا لنا أن نضحي يا جدي؟ الأضحية يا ولدي هنا بالقلب. الأضحية يا ولدي هنا في القلب. الأضحية ليست فقط بالمادة. والأضحية ليست فقط بالمادة. أنت الآن تملك قلبا صافيا مثل لون الطفولة. أنت الآن تملك قلبا صافيا مثل أم الطفولة. سيكبر قلبك. سيكبر قلبك. وستدرك يوما أن الأضحية تضحية. وستدرك يوما أن الأضحية تضحية. وستدرك في لحظة ما أن ربك هو العفو. وستدرك في لحظة ما أن ربك هو العفو. فتضحي بالانتقام والثأر يا ولدي. فتضحي بالانتقام والثأر يا ولدي. أين يكبر قلبك؟ أين يكبر قلبك؟ ستحتاج أن تضحي بالسلطة والجاه. نعم. ستحتاج أن تضحي بالسلطة والجاه. نعم. أتعرف لماذا؟ أتعرف لماذا؟ لأنك مؤمن برب مالك يملكك ويملك كل شيء حولك. لأنك مؤمن برب مالك يملكك ويملك كل شيء حولك. سيكبر قلبك وستدرك ما أقول. سيكبر قلبك وستدرك ما أقول. متى أكبر ويكبر قلبي معي؟ متى أكبر ويكبر قلبي معي؟ وأصبح مثل الكبار. أكل للكبار هكذا يا جدي؟ وأصبح مثل الكبار. أكل الكبار هكذا يا جدي؟ لا يا بني، للأسف. لا يا بني، للأسف. ليس كل الكبار هكذا. ليس كل الكبار هكذا. من يدرك رحمة ربه ستزيد رحمته. من يدرك رحمة ربه ستزيد رحمته. ومن يكبر قلبه وفي داخله سواد يكبر معه. ومن يكبر قلبه وفي داخله سواد يكبر معه. ستعمى عيناه عن جمال الله.
ما عيناه عن جمال الله، وسيحرم طوال عمره عن لطفه الخفي. وسيحرم طوال عمره عن لطفه الخفي. التضحية يا بني ستجعل قلبك يكبر دون أن يتخلى عن لونه الطفولي. التضحية يا بني ستجعل قلبك يكبر دون أن يتخلى عن لونه الطفولي. أن تضحي بما تحب، تلك هي الأضحية. أن تضحي بما تحب وبإرادتك، تلك هي الأضحية.